على كل حال نطمئن الانصار باللي l'audit اللي en cours, il y a un cabinet spécialisé اللي راهو يقوم بهاد comment dirais-je بهاد l'audit هذه. و l'audit هذه عن قريب ان شاء الله في الاسابيع هذه اللي راهي جايه راح تخرج l'audit. يعني بعض الناس وين قال لك حنا خبينا l'audit ولا رانا contre الاخر, non, bien au contraire, l'audit راهم يخدموا فيها. لقاو فيها شويه des difficultés, لقاو الاخر, mais نظن l'audit هذه من بعد راح تبين الانصار شبيبه القبائل كيفاش كانت التسيير تاع الاداره السابقه اللي سيرت الفريق منذ 3 سنوات. الحاله اللي ما حبيتش نلحق لها انايا, يقول لك كيفاش جا, انا j'aurais pu ننتهج تسمى كيما كانوا يخدموا هما لاعب ولا شغل, نقدر انا نروح بهذاك المنهاج هذاك ونحاوز un joueur ولا نحي un joueur ولا, mais على بالي en fin de saison الديون تولي للفريق شبيبه القبائل. انا ان شاء الله la gestion تاعي en fin de saison ils vont me juger ان شاء الله باللي كاين القروض نتاع اللي الديون نتاع اللي فاتت نقصت باذن الله, ويكون الفريق يسير من الحسن للاحسن ان شاء الله, وما نخلي حتى ديون في الفريق هذا باذن الله.